أعزائي طلاب الصف السادس الإعدادي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم. كل عام وأنتم بخير. نبدأ النهارده ناخد درس جديد بيتكلم عن الحركة الوطنية والثورة العربية. تمام؟ بس ما تنسوش تشترك في القناة، تفعل زر الجرس، وتعمل لايك، وأي حاجة محتاجة تقدر تتواصل معانا في التعليقات أو على رقم الواتس الموجود في المذكرة. نبدأ كده بسم الله مع مستر جبريل. الدرس الثاني بيتكلم عن الحركة الوطنية والثورة العربية. أنا هتكلم عن في حركة وطنية والناس هتعمل ثورة، الثورة دي هسمى الثورة العربية. قسم الدرس ده لأجزاء، أول جزء كل خديوي توفيق وزيادة تدخل أجنبي. احنا عارفين في الدرس اللي فات إن تم عزل خديوي إسماعيل وتعيين ابنه توفيق. يبقى تولى الخديوي توفيق الحكم خلفا، يعني جه بعد والده إسماعيل بعد عزله في يونيو 1879. توفيق لما جه من البداية عرف مدى قوة وتسلط النفوذ الأجنبي في مصر، واتخذ سياسة أدت إلى زيادة تدخل الأجنبي في شؤون البلاد. طيب، حيث أعاد نظام المراقبة الثنائية. المراقبة الثنائية اللي هي مراقبة من إنجلترا وفرنسا، واحد إنجليزي وواحد فرنسي. طيب، رفض اللائحة الأساسية للدستور اللي هو مجلس النواب، وضع نفسه تحت حماية إنجلترا وتحت حماية فرنسا الاثنين. الدليل انه اسند الوزاره الى واحد اسمه رياض باشا. طب ورياض باشا ده هل كان عنده ميل ناحيه الاجانب، يعني ضد الحركه الوطنيه؟ دي صوره طبعا للكبير توفيق. طيب، نتكلم بعديها عن الثوره العربيه. الثوره العربيه هنبدا نتكلم اسباب او عوامل قيام الثوره العربيه. ايه سبب الثوره العربيه؟ او نقول السؤال بما تفسر، يعني اذكر الاسباب. اول حاجه زياده تدخل اجنبي. طيب، زياده تدخل اجنبي في شؤون مصر نتيجه للقروض، الفلوس اللي بياخدها سلف. طيب، وفقدان مصر نصيبها من اسهم شركه قناه السويس. احنا عارفين احنا كنا بناخد كام من اسهم قناه السويس؟ 15%. 15% دي ايه اللي حصل؟ بعناها واتاخدت منها. تاني حاجه المؤثرات الفكريه الغربيه. المؤثرات الفكريه الغربيه ادت الى نمو الوعي القومي وتطورت الى المطالبه بالدستور والحكم النيابي. يبقى في نمو وعي قومي وتطور المطالبه بالدستور والحكم النيابي. 3. سوء احوال مصر الاقتصاديه وخاصه في عهد وزاره رياض باشا. 4. اضطهاد عثمان رفقي وزير حربيه للضباط المصريين وعدم ترقيتهم. دي صورة لأحمد عرابي القائد الثورة العربية وسميت على اسمه. طيب، دي أسباب الثورة العربية. بعديها المراحل التي مرت بها الثورة العربية. يا ترى الثورة العربية مرت بمراحل إيه؟ مرت الثورة العربية بعدة مراحل. أول مرحلة اتكلم عنها حادث قصر النيل في منتصف يناير 1881. ايه الاسباب؟ يعني بما تفسر. عرابي هو وزملائه راحوا واخدين شكوى وراحوا لرئيس مجلس الوزراء او رئيس الحكومه اللي كان ماسك اسمه رياض باشا، وطلبوا باقاله عثمان رفقي. من عثمان رفقي؟ ناصر الجهاديه اللي احنا بنقول عليه دلوقتي وزير الحربيه اللي هو ماسك الجيش. الخديوي توفيق عرف وامر بايه؟ امر الخديوي توفيق بالقبض عليهم بمين؟ عرابه وزملائه، وقدمهم للمحاكمه امام مجلس عسكري وتم اعتقالهم. دخلوا السجن ده كان منطقه قصر النيل، عشان كده نسمي الحادثه حديث بنفس الاسم، حادثه قصر النيل. الاحداث: تحرك رجال تحرك رجال الجيش الى قصر النيل اللي هم زملاء عرابي اللي بره ومعاهم الجيش، وطلعوا احمد عرابي بالقوه. وبعدين راحوا كلهم عرابي وزملائه والجيش اللي معاه راحوا لخديوي توفيق وبداوا يعرضوا مطالبهم. خديوي توفيق استجاب توفيق لمطالبهم، عزل عثمان رفقي لوزير حربيه، وعين بدلا منه محمود سامي البارودي بدلا منه. وده كان ايه؟ محمود سامي البارودي مسك ناظر جهاديه. دي بالنسبة للمرحلة الأولى. بعدها يا مصر
هنتكلم عن وزارة عابدين 9 سبتمبر 1881. الأحداث: عرابي مشي على رأس الجيش ومعه آلاف من الوطنيين من الشعب، وراح لميدان عابدين في مظاهرة وطنية أبرزت مدى مؤازرة الشعب والمراد وشموله لتقديم مطالب الأمة. نزل خليل توفيق إلى ساحة ميدان عابدين وبرفقته بعض الضباط الأتراك. قاعد عنده صورة إيه للخليل توفيق معاه الضباط الأتراك اللي بيحرسوه، والقنصل البريطاني، القنصل يعني زي سفير، والمراقب المالي البريطاني، كل دول إيه اللي معاه. طيب يا ترى عرابي طلب إيه من الخليل توفيق؟ واحد: إسقاط حكومة رياض باشا المستبدة، يبقى نشيل الحكومة خالص. اثنين: تشكيل مجلس نواب على النصف الأوروبي، مجلس منتخب، الشعب المنتخب. ثلاثة: زيادة عدد الجيش إلى 18,000 جندي. أربعة: عاوز يزود الجيش. النتائج: الخديوي توفيق اضطر أن يوافق على مطالب الأمة والجيش، وعزل وزارة رياض باشا وأسند الوزارة لواحد اسمه شريف باشا. تبقى أول واحد يجي بعد رياض باشا شريف باشا. تمام؟ هي هنتكلم بقى عن وزارة شريف باشا. أجرية الانتخابات لمجلس النواب الجديد اللي افتتح في ديسمبر 1881، وشريف باشا عرض على مجلس النواب اللائحة الأساسية للدستور. بعدين حدث خلاف بين شريف باشا ومجلس النواب لأن اللائحة الأساسية لم تتضمن حق المجلس في مناقشة الميزانية. شريف باشا كان يرى تأجيلا لتجنب الانصدام بالدول الأوروبية. تبقى أنا عندي كده مشكلة بين اثنين: مجلس نواب منتخب وشريف باشا اللي تم تعيينه بدلا من رياض باشا. شريف باشا لما عرض اللائحة الأساسية على مجلس النواب ما كانش فيها مناقشة الميزانية. ماشي؟ طب ليه مش عاوز يعرضها؟ قال مش عاوز يصطدم بالدول الأوروبية. طيب مجلس النواب أصر إن هو يناقش الميزانية بما فيها يناقش اللائحة الأساسية، بما فيها مناقشة الميزانية. يتعمل حاجة اسمها المذكرة المشتركة الأولى يناير 1881. المذكرة المشتركة الأولى وفي المذكرة المشتركة الثانية. أسبابها رغبة بريطانيا وفرنسا تقوية مركز الخديوي في مواجهة الحركة الوطنية. أحدث بريطانيا وفرنسا في يناير 1882 بعد المذكرة المشتركة الأولى التي نصت على: واحد: رغبتها صريحة في حل مجلس النواب اللي عاوز يناقش الميزانية. اثنين: تأييدها التام لموقف الخديوي ومساندته ضد الحركة الوطنية. نتائجها: اضطر شريف باشا للاستقالة، قدم الاستقالة بما تفسر، اذكر السبب: إصرار مجلس النواب على مناقشة الميزانية وهو مش عاوز يناقش الميزانية. بعد كده نبدأ نتكلم عن وزارة البارودي، ودي بتذكر ما تعبر عنه العبارة: وزارة تولت بعد كده باشا من وزارة البارودي. سميت وزارة البارودي بوزارة الثورة في فبراير 1882. البارودي أسند وزارة الجهادية والبحرية أحمد عرابي. تبقى أنا عندي دلوقتي اللي مسك الوزارة كلها رئيس الوزراء رئيس الحكومة البارودي محمود سامي البارودي. طب واللي مسك بقى الجهادية والبحرية دي كانت وزارة ودي كانت وزارة مسكهم أحمد عرابي. دور وزارة البارودي: أصدرت اللائحة الأساسية للدستور التي نصت على مبدأ مسؤولية الوزارة أمام مجلس النواب. يعني الوزارة مسؤولة إيه؟ أمام مجلس النواب. حق المجلس في مناقشة الميزانية وإقرارها. المجلس له الحق فيه إن هو يناقش الميزانية ويقرها. بعد كده يتعمل حاجة اسمها مؤامرات الضباط الشراكسة. الشراكسة دول مجموعة من الضباط الأتراك. طيب هدفها كان عايزين يختاروا عرابي والضباط الوطنيين ويتوحوا بالوزاره الجديده اللي هي وزاره البارودي. ايه اللي حصل؟ اكتشفت الوزاره في النتائج بقى، اكتشفت المؤامره، الوزاره اكتشفت المؤامره وحكموا المشتركين وحكم عليهم بالنفي لاقصى السودان لابعد حته. والخديوي رفض التصديق على الحكم. يعني ايه رفض؟ رفض ان هو يمضي ويقر على الحكم دي. طب ده ادى ليه؟ زياده التوتر بين الوزاره والخديوي. ثم تدخل بريطانيا وفرنسا مره ثانيه وارسلتا المذكره المشتركه.
طيب المذكرة المشتركة الثانية ايه اللي فيها؟ تعال نشوف كده مع بعض. المذكرة المشتركة الثانية كانت مايو 1882. أسبابها مساندة الخديوي أمام العسكريين. محتواه إقرار وزارة البارودي. 2 إبعاد عرابي وزملائه خارج البلاد، إن هو عرابي وزملائه يطردوا بره خارج البلاد. طيب هنشوف كده بعض التدريبات معانا اللي احنا هنحلها مع بعض. أول سؤال بيقول بما تفسر حدث خلاف بين خليل باشا ومجلس النواب بسبب إصرار مجلس النواب على مناقشة الميزانية. طيب ما هي مطالب عرابي من الخديوي؟ توفيق وزارة عابدين. وما هو موقف الخديوي من هذه المطالب؟ طبعا اسقاط حكومة رياض باشا المستبدة، اسقاط حكومة رياض باشا، تشكيل مجلس نواب، على النصف الاوروبي، وبعدين زيادة عدد الجيش ل 18,000. جندي. طيب ما هو موقف الخديوي من هذه المطالب؟ طبعا وافق على هذه المطالب. وافق الخديوي على هذه المطالب. طيب تولى وزارة البحرية إلى من تنسب أو من هو أو من يكون تولى وزارة البحرية والجهادية في عهد وزارة البارودي؟ طبعا أحمد عرابي. طيب كان رئيس الوزراء عندما تقدم إليه عرابي وزملائه بشكوى يطالبون فيها بإقالة عثمان رفعي رياض باشا. طيب تولى الوزارة وكانت وزارته تسمى وزارة الثورة محمود سامي البارودي. ضباط قاموا بمؤامرة لاغتيال عرابي وزملائه. هناك شفت المؤامرة؟ الضباط اشتركوا السنة. تولى الوزارة بعد رياض باشا وكان يرفض مناقشة الميزانية. طبعا شريف باشا. طيب الاحتلال البريطاني لمصر. هيبدا الاحتلال البريطاني ان يبدا برضه في اسباب او في تطورات الاحداث. اول حاجه نتكلم عنها حادثه الاسكندريه 11 يونيو 1882. الاسباب بريطانيا لقت فرصه عشان تحقق غرضها من اول ما خرجت الحمله الفرنسيه واحتلال مصر من خلال عده حوادث. مش احنا كنا بنقول في الحمله الفرنسيه من نتائجها انها وجهت انظار الدول الاوروبيه وخاصه انجلترا لاهميه موقع مصر الجغرافي، وبكده انجلترا كانت عاوزه تحتل مصر وانتهزت الفرصه في الوقت ده ويبدا احتلال مصر. الحدث خلاف عادي بين احد الرعايا الاجانب وواحد الاهالي. كان ببساطه خالص واحد اجنبي ركب مع واحد مصري واختلفوا على الاجره، فتطور نزاع ونشوب وحدثت معركه بين الاهالي اللي هم مع المصري والرعايا الاجانب. النتيجه وقع عدد من القتلى من الجانبين، مات عدد من المصريين وعدد من الاجانب. اجتمع قناصل الدول الاجنبيه في الاسكندريه، القنصلون السفراء بتاع الدول اجتمعوا في الاسكندريه. سافر خديوي الى الاسكندريه بحجه تهدئه الاوضاع، يعني ساب القاهره وراح على فين؟ على اسكندريه. ليه؟ عشان يهدي الاوضاع. وكلف الخديوي توفيق واحد اسمه راغب باشا بتاليف وزاره جديده في 20 يونيو 1882 بعد ان ظلت البلاد بلا وزاره مده اسبوعين. هيحدث في الوقت ده يتعمل مؤتمر اسمه مؤتمر الأستان. الأستان عاصمة الدولة العثمانية. طب أسبابها انظر في المسألة المصرية. نتائجها قرر أعضاء المؤتمر إن تركيا تبعت قوة لإعادة الأمن والنظام في مصر. وبعدين اتفقوا ما تتدخلش الدول الأجنبية منفردة، يعني ما فيش ولا دولة لوحديها تتدخل في المسألة المصرية إلا ما يكون كلهم مع بعض. بس طبعا
بعيد عن المنهج، هنلاقي الراجل اللي كان قاعد المندوب بتاع انجلترا قال لهم الا اذا اضطر الامر ذلك، لو كان الامر ازاي، وكده خدوا الجمله دي ويتدخلوا هم لوحدهم الانجليز ويكون سبب في احتلال البلاد. طيب بدأ القوات البريطانيه من الاسكندريه، وخط سير القوات البريطانيه من الاسكندريه لحد ما وصل لحد القاهره. اول حاجه احتلال مدينه الاسكندريه. قائد الاسطول البريطاني بعد انذار الحكومه المصريه بيقول لهم يستخدموا المدافع اللي هي منصوبه يعني موجوده في الحصول على ساحل الاسكندريه. رفضت الحكومه المصريه هذا الانذار. اعطى القائد البريطاني بشرط بدء الضرب في يوليو 1882 رغم دفاع اهل الاسكندريه والجنود المصريين عنها، الا ان القوات البريطانيه نزلت الى شاطئ وقدروا يحتلوها. النتائج احتلت القوات البريطانيه مدينه الاسكندريه، وقرر خديوي توفيق عدم مغادره كسر راس الدين بالاسكندريه هو واسرته، وترك العربيون الانسحاب من الاسكندريه الى كفر الدوار. نتكلم بعديها عن معركه كفر الدوار. معركة كفر الدوار أقامت القوات المصرية الاستحكامات بمنطقة كفر الدوار. أرسل خديوي في يوليو 1882 إلى الزعيم أحمد عرابي بكفر الدوار يأمره بالكف عن الاستعدادات الحربية وأن يحضر إلى سرايا رأس الدين وتلقي تعليمات. موقف عرابي، رفض عرابي واتهم الخديوي بالانحياز البريطانيين، ونتج عن ذلك أصدر خديوي في يوليو 1883 أمر بعزل عرابي. اتعزل عرابي من وزاره الحربيه، ماشي، وحذر المصريين من الانضمام اليه. طيب هنا عرابي عمل ايه؟ طبعا الخديوي اظهر ان عرابي مظهر العاصي لا منه، الى ان الامه المصريه ازدادت تمسك بعرابي وصممت على اقامه المهاجرين. اثناء تلك الاحداث دارت معركه تسمى معركه كفر الدوار. خلينا كده مع بعض نشوف معركه كفر الدوار. تمكن العربيين من صد هجمات القوات البريطانيه، وانسحبت القوات البريطانيه الى مدينه الاسكندريه وتحركت اتجاه قناه السويس. بعدين بنتكلم عن خيانه ديليسيس. طبعا فكروا العربيون في تعطيل منطقه قناه السويس، يعني بعد القوات البريطانيه ما اتحركت وصلت في منطقه قناه السويس ايه اللي حصل؟ وكانوا عاوزين يخشوا مصر من ناحيه الشرق. عرابي عمل مجلس حربي واجتمع المجلس قالوا نعطل الملاحه، يعني نردم القناه او نوقف الملاحه في القناه وفقا للاتفاقات الدوليه. مين اللي كان ماسك القناه وعامل الشركه بتاع قناه السويس ليسيبس؟ قال لا ده القناه دي حياديه، وبعدين تواطأ وخلى الانجليز يعدوا واجتاحت السفن البريطانيه القناه دون مراعاه وضعها بالنسبه للملاحه الدوليه، لحد ما وصلت الى الاسماعيليه واحتلتها واتخذوها قاعده لتقدمهم داخل البلاد. في اغسطس 1882 احتلت القوات البريطانيه مدينه القصاصين، واصبح الجيش البريطاني على مقربه من منطقه التل الكبير. هنتكلم عن معركة التل الكبير سبتمبر 1882. استعدت القوات المصرية لصد هجمات الإنجليز، عملت التحصينات وضم كثير من المتطوعين، والبريطانيون الإنجليز أقنعوا السلطان العثماني إن يعمل منشور بعصيان عرابي. طب إيه النتيجة المترتبة على إصدار هذا المنشور؟ ضعفت الروح المعنوية للمقاتلين اللي مع أحمد عرابي. في سبتمبر 1882 هاجمت القوات البريطانية خطوط الدفاع المصرية في منطقة التل الكبير. شهد ميدان القطار بطولات مصرية خالدة رغم الهزيمة. أهم ضبط بيجب من هو من يكون اللي صمد بقوات واستشهد هو معظم رجاله محمد عيد. نتائج المعركة: اتهزم الجيش المصري بالرغم من البطولات والمقاومة الباسلة. اتجهت القوات البريطانية والإنجليزية اتجاه مدينة القاهرة. وبعدين دخل القاهرة سبتمبر 1882 وعرابي راح القاهرة وكان عاوز يدافع عنها. روح اليأس والهزيمة كانت تسربت إلى العديد من أنصاره وطلبوا منه عدم الاستمرار في المقاومة والاستسلام للقوات البريطانية. استمرت القوات البريطانية في تقدمها نحو القاهرة حتى تم احتلالها في سبتمبر 1882. بعدها نتكلم عن محاكمة العربيين وفشل الثورة العربية.
اتعمل مجلس حرب بعد ما اعتقل زعماء الثوره العربيه والضباط والاعيان اللي ايدوها، ما عدا شخصيه واحده ما اعتقلوهاش، مين؟ عبد الله النديم. لم يتم اعتقاله ولم تستطع الحكومه ان تصل اليه. في ديسمبر 1882 اصدرت المحكمه العسكريه حكمها بالاعدام لمين؟ العرب وزملائه ثم عندنا للنفي المؤبد يطرد خارج البلاد ومصادرة أملاكهم ويتاخد كل أموالهم، ثم نفي العربيين إلى جزيرة سيلان بالهند، بينما صدرت أحكام أخرى على بقية العربيين، وهكذا انتهت أحداث الثورة العربية وبدأ الاحتلال البريطاني لمصر. يا ترى إيه سبب فشل الثورة العربية؟ ليه الثورة العربية فشلت؟ عدم تكافؤ القوى العسكرية بين قوات الاحتلال البريطاني والقوات المصرية، تواطؤ إدارة شركة قناة السويس الأجنبية مع الجيش البريطاني، إصدار السلطان العثماني إعلان بعصيان عرابي، عدم إدراك قيادة الثورة العربية لأهمية التعبئة الشعبية، ما جابش معاه الشعب عشان يساند القوات المصرية، ميول بعض عناصر القوات المصرية للخديوي أو للبريطانيين. الظروف الدولية في عام 1882 لم تكن في صالح الحركات الوطنية، يعني الظروف ما كانتش في صالح ايه؟ الاحتلال والحركات الوطنية. ما النتيجة المترتبة على مؤتمر الأستانة؟ النتيجة المترتبة إن هم اتفقوا عدم انفراد أي من الدول الأجنبية منفردة في المسألة المصرية. وأن ترسل الدولة العثمانية جيش أو قوات لحفظ الأمن. ما النتيجة المترتبة على معركة التل الكبير؟ هزيمة العرابيين، ونقدر نقول واحتلال مصر فيما بعد. طبعا ما هي أسباب فشل الثورة العربية؟ عدم تكافؤ القوى العسكرية. أدي نقطة. عندي النقطة الثانية كمان، إصدار السلطان العثماني منشور بعصيان عرابي. وعندي نقطة كمان، عدم التعبئة الشعبية. بكده نكون خلصنا الدرس، واتمنى يكونوا انتوا استفدتوا. وقبل ما نقول السلام عليكم ما تنسوش تشترك في القناه وتفعل زر الجرس، تتواصل معانا على رقم الواتس لو حبيت المراجعه النهائيه، واي حاجه انت محتاجها تقدر تتواصل معانا في التعليقات، وما تنساش تعمل لايك للقناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.